مرحبا. أمامي هنا لوحة مفاتيح كيكرون K4HE، وسأتناول عملية فتح العلبة ونظرة سريعة على لوحة المفاتيح بالإضافة إلى اختبار صوتي بسيط، وسأستعرض المواصفات الخاصة بها وما الذي تقدمه. إذن النسخة التي أمتلكها هنا هي بمفاتيح مغناطيسية من نوع نوبيا لينير جيتارا كما ترون هنا أمامكم. لوحة مفاتيح لاسلكية حديثة بمفاتيح مغناطيسية تأتي بنسبة 96% من حجم لوحة المفاتيح التقليدية. لماذا تم اختيار نسبة 96% تحديدا؟ يا إلهي، أعتقد أن هذا يشير فقط إلى الثقب المغناطيسي. لا، ها نحن ذا. حسنا، تخطيط بنسبة 96%. كنت أظن نوعا ما أن المقصود هو 96% لاسلكي. كنت أفكر كيف من الممكن أن تكون 96% من الاتصال لاسلكيا؟ أين تذهب 4% المتبقية؟ هل هي سلكية؟ على أي حال، في الخلف لدينا مجموعة من المعلومات الجيدة. لدينا لوحة مفاتيح بتقنية تأثير هول المغناطيسي، وهذا يعني أساسا أن هذه اللوحة ستدوم معك للأبد، وأن هذه المفاتيح لن تصبح باهتة أو تتلف أو أي شيء من هذا القبيل، لذا يجب أن تكون دقيقة جدا من حيث الاستجابة للإدخالات. وبالإضافة إلى ذلك، لوحات المفاتيح التي تعمل بتقنية تأثير هول المغناطيسي تتيح لك بعض الميزات غير التقليدية إذا تم تطوير برنامج خاص لها، مما قد يمنحك أفضلية بسيطة في بعض الألعاب مثل CSGO بشرط توفر البرنامج المناسب. لم أقم مطلقا بتجربة البرنامج الخاص بذلك، لذلك لا يمكنني قول أي شيء عنه، لكنني أردت فقط الإشارة إلى هذه النقطة. قد يكون هذا أمرا ممكنا. على أي حال، لننتقل الآن. لدينا هنا تخطيط بنسبة 96%، لذا لدينا مفاتيح الوظائف وكذلك لوحة الأرقام. توجد توافقية مزدوجة مع نظام ويندوز وماك، بالإضافة إلى مكون إعداد عبر الويب، لذلك لست بحاجة إلى تنزيل أي تطبيق، يمكنك فقط القيام بذلك من خلال واجهة الويب. لدينا أيضا معدل استقصاء يبلغ 1000 هرتز، ما يجعله سريع الاستجابة للغاية. يمكن إقرانه بثلاثة أجهزة عبر البلوتوث، مما يمنحك نطاقا جيدا، وكما ذكرت هنا يمكنك استخدام كابل عادي وتوصيله ليعمل سلكيا. يمكنك أيضا استخدامه لاسلكيا أثناء توصيله وشحنه، لذا من هذه الناحية هو جيد جدا. مثبتات لولبية وتأثيرات إضاءة، أكثر من 22 تأثير إضاءة يمكنك الاختيار من بينها، وهذا كل ما في الأمر. دعني أرى إذا كان عندي أي شيء هنا. مغناطيسيات كايكرون اللاسلكية. حسن، هذا كل شيء تقريبا. نبدأ بالحنت. نحن ذا اليوم. العبوة هنا تبدو جميلة جدا وجذابة. دليل بدء سريع، تعليمات للمبتدئين أو للمستخدمين الجدد أيا كان، لا أحد يهتم. في البداية ثم لوحة المفاتيح أقامها هنا على الجانب. خلينا نأخذ هذه العلبة أيضا. أنا بالفعل أعرف ما بداخلها، لكن مهلا، إنها عملية فتح صندوق. نبدأ بالعلبة الموجودة هنا. تجد هنا كابل بالزاوية، ها هو كابل تايب سي. أحتاج أداة لخلع أغطية الأزرار وأداة لإزالة المفاتيح. ستجد أغطية مفاتيح إضافية للإصدار الخاص بنظام ماك المثبت مسبقا على ما أظن، لأن هذه نعم يمكنك أن ترى أنها خاصة بويندوز. عندي هنا زر ألت، عندنا هنا زر القفل، وأيضا بعض الأزرار الأخرى، زر الهروب اسكيب، وهناك أيضا مثير للاهتمام، لدينا دونجل، هذا أيضا بتردد 2.4 جيجا هرتز أو ربما هو بلوتوث فقط، لست متأكدا. على أي حال لدينا الدونجل الخاص به، ولدينا محول من تايب A إلى تايب C، ومفك براغي آخر مع مفتاح ألين.
والآن دعونا ننتقل إلى لوحة المفاتيح القديمة. لدينا هنا هيكل من الألمنيوم، رغم أنه ليس بالكامل، فقط الجوانب مصنوعة من الألمنيوم، أما الجزء السفلي فإذا قلبته ستجد أنه من البلاستيك، لكنه معزول من الداخل، حيث يوجد فوم وأشياء أخرى لجعل الصوت جميلا جدا. المفاتيح مشحمة بشكل جيد جدا، وكذلك المثبتات، وكما ذكرت هذا تخطيط ماك، لذلك لدينا زر أوبشن، ولدينا أزرار ماك هنا، وزر الوظائف مرة أخرى، وكوب. نعم، هذا كل شيء. وزر الهروب موجود هنا، عندنا زر هروب بلون مختلف تماما هنا، ولدينا أيضا زر أسود إذا كنت تريد تصميما أسود بالكامل. وهذه لوحة مفاتيح بإضاءة RGB مع أغطية مفاتيح مزدوجة الصب، فقط لإزالة أحدها بكل سهولة. هكذا يمكنك أن ترى بوضوح أنها بالفعل مزدوجة الصب كما هو واضح أمامك. إذا لم تكن تعرف فهذا يعني ببساطة أن هذه الأغطية أو الحروف لن تتلاشى أبدا. ها نحن ذا. الآن دعونا نقوم بتوصيله. سأستخدم كابل لهذا حتى تتمكن من رؤية بعض الإضاءة الخلفية هنا. الإضاءة الآن في وضع التنفس. يبدو أنه يعمل بشكل جيد تماما. إنه تخطيط تقليدي بالطبع كما يمكنك أن ترى، لكن الاختلاف الوحيد هو أن السهم يدخل قليلا إلى لوحة الأرقام. عادة ما يكون الصفر يشغل هذين المكانين. لقد وفروا بعض المساحة وقاموا بتحريك لوحة الأرقام قليلا إلى الداخل، كما أن أزرار الوظائف موجودة مباشرة فوق لوحة الأرقام، لذا من حيث التخطيط يبدو تقريبا طبيعيا. الشيء الوحيد الذي قد يربك بعض الأشخاص هو السهم العلوي الذي يوجد بجوار زر الشيفت مباشرة. عادة ما يكون زر الشيفت بنفس طول هذا الجزء بالكامل، لذا فهو يصل هنا إلى زر الإدخال بنفس الطريقة. لذا إذا كنت تميل إلى لا أعلم الكتابة، وأحيانا قد تضغط على زر السهم العلوي بدلا من زر الشيفت عن طريق الخطأ. بخلاف ذلك لدينا 3 أوضاع بلوتوث ودونجل بتردد 2.4 جيجا هرتز، كما نرى هنا لدينا فعليا 2.4. ظننت للحظة أن هذا قد يكون دونجل بلوتوث، لا، إنه 2.4. ومن الجانب يمكنك أن ترى لدينا إذا تمكنت من جعل الأضواء تضيء بشكل صحيح. ها نحن ذا. عندنا منفذ تايب سي هنا، وعندنا مفتاح التبديل بين ويندوز وماك مع اختيار ويندوز بشكل افتراضي، مع أن ذلك لا يهم كثيرا. ثم لدينا الأوضاع 3: السلكي، البلوتوث، و2.4، حيث يكون 2.4 في المنتصف بين السلكي والبلوتوث. ها نحن ذا. الآن في الأسفل لدينا مطاط وسادات مطاطية حتى لا تحتاج لاستخدام هذه بالطبع، ولدينا مستويان للحامل الخلفي، وكلاهما أيضا يحتويان على سطح مطاطي هنا، وهذا أيضا يحتوي على سطح مطاطي. ها نحن ذا. الآن بالنسبة لمستوى الصوت أو نوعية الصوت وكيف يبدو، فقط نوعا ما فقط تأكد من أنه الميكروفون يلتقط هذا. نعم، يجب أن يكون جيدا. حسنا. أيضا دعني أحضر قليلا من الحشوة هنا حتى تتمكن من وضعها. الطاولة التي أستخدمها هنا مجوفة نوعا ما، لذلك من الواضح أنه حسب السطح الذي تستخدم عليه لوحة المفاتيح قد يتغير الصوت قليلا، ونفس الشيء ينطبق على الحصائر. لذا إذا كان عندك نوع من حصيرة المكتب فحسب كمية المطاط الموجودة فيها هتعمل أيضا على تخفيف الصوت. إذا مع هذا سوف يبدو الأمر مختلفا بعض الشيء.
حسنا، هذا هو هذا مثل ما ترى. هناك شيء خاطئ مع هذا الشخص، يبدو خشنا جدا. هنا دعني أجعل الأمر أقرب. الآن الضغط على واحد مختلف. إذن هذا هو F8. أوه، هذا أسوأ حتى. لذا هناك شيء ما مع F8 و9. F9 هو الأسوأ. أشعر بنوع من الفضول لمعرفة ما يحدث هناك. فيك بعض الهراء هنا. هذا ما هذا بحق الجحيم. يبدو وكأنه مجرد بعض نشارة الحلاقة البلاستيكية. حسنا، دعنا نضع ذلك مرة أخرى. حسنا، لقد اختفى الآن، لذا كان الأمر مجرد ما هو عليه. ولماذا كان هنا؟ ليس لدي أي فكرة، ولكن بمجرد إزالته يكون الأمر جيدا. لذا فقط لأعطيك مثالا. لذا نعم، كان ذلك مجرد بعض الهراء في لوحة المفاتيح لسبب ما. حسنا، ها نحن ذا. مع ذلك آمل أن يكون هذا الفيديو قد أفادك. إنها لوحة مفاتيح رائعة، وآمل أنك استمتعت بعرضها. وإذا كان الأمر كذلك، لا تنسى الضغط على زر الإعجاب والاشتراك. وشكرا لمشاهدتك.